هاي واحدة من لحظات حياتي. Oh, that's Everest right. Peak. Nice. كفي. We'll be going like this until Interview. احكي يا زلمة. we get there. اليوم اليوم الرابع المسير، لحد هلا مش احلى من هيك. I'm good. كل شيء good، ال views رهيبة، peaks كلها حلوة. I feel good in them, surprisingly. I haven't taken these off the whole time. منى عبود، مش احلى من هيك. I think it might طبعا help, الاكل especially قال ال soup هيك بجنن. عبود عم يعملنا يوغا، عمالنا عم نحمي على الصبح، لساتنا بتينغبوتشي، ورانا ايفرست، عم نقرب، ما ضل كتير. وهي فؤاد. بشوفه كل يوم الصبح عم بيكون جاري بالغرفة، كل يوم كل يوم كل يوم عم باكل أكله كل يوم. جايب كثير أشياء زكية عم بيخلصوا وما عم بيلحق ياكل منهم لأن ميادة عم تاكلهم كل يوم. هلا عم نشوف ايفرست، عم نقرب. ايفرست؟ شفته. كيف كان أول شعور لما شفتيه؟ غريب. ايش حسيتي؟ ما بعرف، كثير برد، مش عارفة كيف بدنا نوصل. يا صباح الخير. صباح نور. إلى إيفرست متجهون وقاهرون. صباح الخير دوك. أهلا أهلا معتز. Hi, good morning. Good morning, bonjour. Pronto. Pronto. Buenos dias, buenos dias, noodles. Buenos dias. Dobro jutro, ajmo. Okay. هلا دوك. هلا هلا أبو ركان. Good morning. صباحو. سأل الصباح. دندي سوبا بياني دندي. سوبا بياني. سوبا بياني. جوردن. Jodorowsky. Maha.